قبل العسكري عسكري بوشاشية القمر تباهية نعيمة نوضي نوضي. السلام عليكم الإخوان. كما كتشوفوا واحد الفيديو تلاح ديالي واحد مسقلية طاقانية الله فاهم الناس معاه فقط الصباح باغي نفطر مول كنقلي واحد ثلاثة بويدات لكن النهار ما فطر اليوم ما فطرش بغيت نشوف هذيك اللقطة فقط لقيت واحد مسقلية طاقيني في الستوري ديالو سميتو المينور واحد المينور باقي كيقولوا الفتي باقي لحمو بحال المنج رطب فهمتيني رطب من ميروندينا هذا هو اللي كديه مول البيسين وكدير ليه ديك الفيفيخات باش ما يغرقش ليها في البيسين وكتعطيه وكيغني لي في الليل تغني لي ماما فريغو جاكو دورميفو هو هذا كتغني له دايره لي تصاور في البيت ديال الرنونوسات هذا كيبات وحده لحد كي لي خفله في الليل ولا شي حاجه جي باغي تحداني انا نسق عليه ما مقليتها مزيان اه دوي هذا هو اللي كيكون مع القحاب كيمشي معهم لي بوار كيقول لهم هو اللي كيمشي يتخلص من هذيك الكليه كيقول لها قالت لك ايمان زيد 100 درهم كيخلصها كيمشي معهم ويهز لهم السيكان ويمشي معهم قهوه الشيشه ويحرك الجمر شوف هو القحبه والله الا قحبات امك ترى مختني انا كنقص دفران انا مختنين يا ولد القحبه مقص ديال الجاردين راه لا قرص القحبه امك لا قرص كبسبعي بالدفر هذا قسما بالله تجي امك نازل في داخلي باش نوضح لامك المعلومه دانون باش لا بوط القحبه امك دانون يجيك قاصح يا ولد القحبه انت كتلبس اللوان بحال الهنود بغات تحديني انا حواك عبد الحب حبش اللو هو الحوي الاول انا راه غنشرشم لك السوا عندك انا راه غنجبد لك منها عدسه ديال رمضان اللي فاتت يا ولد القحبه بحال هذاك اللي كيكون لاصق في الدبان كدير في شعرك بحال كوك تشطح في تيك توك ولد القحبه بحال النجمه وعري لنا الصوه ديالك وري لي تايا تما يقول لهم ولد القحبه خليك راجل يا ولد القحبه ترطب من ميروندينا بحال المنج رطب لا غير كطيب الا امك شوف انا امك انا فين عايش شوف ولد القحبه كتطلع من هنا نطلع للصح انا ما عنديش مشكل انا شي بحال كنطلع للصح انا عايش في الادغال راه ها بيتو كوزينه والسيرفيس على الكابينه يا ولد القحبه كاملين القحبتكم ودك هذاك صاحبك اللي بغيت تحداني تا هو اللي بكي على البوكسور انا اطار الرياضه ها دوي وجه قهوي ما كتحشمش حتى جيب لي هذوك صحابك كاملين ودك تصورتي معاهم ابطال زعما كذا اصحابهم غيوقفوا مع امك ها واش كيحولوك كتصافوا عليك كيحولوك كاملين كيضربوا النويبه القحبه امك بحالك انت كتدخل الحبس والله حتى كيزهو عليك بالرب العظيم تيضربوا لك امك يضربوا لك بلا زيد انت راه نقول لك انا شوف ها حنا راه الدكاله حنا راه كربطوه برجلينا باش نوضح لك هاد المعلومه كربطوه برجلينا والله يا امك تهبط الجديده وكتقول لي الدكاله جديده كذا جديده في الرجال ولا في الرجوله ديال امك سلاويه كربطوه برجل والله يا القحبه امك يا الشعر البغلق تنورم امك راه القرصه قلت لك يجيك نزيف يلا دور تقود راه مازال غنتحدى امك مزيان